في إطار المبادرة الإنسانية العالمية الخاصة بالاستجابة لكوفيد-19 التي أطلقتها دولة الإمارات العربية المتحدة، تصل هذه الطائرة الإماراتية الخامسة من نوعها لموريتانيا، وعلى متنها 80,000 جرعة من اللقاحات المضادة للوباء، وذلك دعما وتعزيزا لجهود موريتانيا في مواجهة الجائحة. هذه الشحنة دليل على متانة العلاقات الثنائية، وأن دولة الإمارات حاضرة على الدوام وعلى الساحة الموريتانية بمبادراتها الإنسانية والتنموية. وزير الصحة الموريتاني ثمن باسم رئيس البلاد محمد ولي الشيخ الغزواني ما تقدمه دولة الإمارات لموريتانيا من دعم ومؤازرة منذ بداية الجائحة لغاية يوم الناس هذا. هذه فرصة سانحة للتعبير عن مدى تشكر ضخامة رئيس الجمهورية محمد الشيخ الغزواني والحكومة الموريتانية والشعب الموريتاني لدولة الإمارات الشقيقة، لسمو الشيخ خليفة بن زايد ولمحمد بن زايد. المواطنون الموريتانيون ثمنوا بامتنان كبير هذه الشحنة وما سبقها من عطاء إماراتي سخي لموريتانيا. نشيد بهذا الأداء وهذا المجهود اللي تقوم به دولة الإمارات. لهم الشكر منا جميعا، كل الشعب الموريتاني يشكر هذه المساعدات القيمة التي تمثلت في طائرات ومعونة. هذا وتتربع دولة الإمارات باستحقاق في طليعة الدول التي قدمت الدعم لموريتانيا خلال جائحة كوفيد-19، حيث أرسلت عدة طائرات محملة بالأجهزة والمستلزمات الطبية والغذائية، كما شيدت مؤخرا مستشفى محمد بن زايد الميداني الخاص بالتكفل المجاني بمرضى الجائحة. إنها المؤازرة بأروع صورها أو لا تكون. قبل يومين الرئيس الموريتاني محمد ولي الشيخ الغزواني يدشن مستشفى محمد بن زايد الميداني الخاص بالتكفل بجائحة كوفيد، واليوم تصل هذه الطائرة الإماراتية المحملة باللقاحات. لقنوات أبو ظبي، محمد عبد الرحمن محمد فؤاد، مطار متنس الدولي، نواكشوط.